مدينة قالني نبي محمد صلى الله عليه وسلم سلمان الفارسي في أبي الدرداء ولدت أبولا قدن قافتكو سلمان الفارسين أبي الدرداء دبي سجده من إسادك هاتي من أبي الدرداء هجو حبي وفتي ديمتي مالي حالك ما أكنت ديمت جده قافتي أخوك أبو الدرداء أبوليسك أبي الدرداء يصوم النهار ويقوم الليل قياسو منان أولي هل كان دابة أمبولي دنيا الرادن تنكبو غرغلين اللالو جتين سلمان الفارسين أبي الدرداء انقرسو تسين يا أبي الدرداء إن لربك عليك حقا ربينك حق سراكبا قامنك حق سراكبا ماتنك حق سراكبا فأعطي كل ذي حق حقا وان حق سراكبو هندا حق إساكني في جديد آميفي أبوليسكي التفرغ للعمل ونسيان الأهل حمق دلغت بيزي تأني ماتي دغتون قوم مادا ماتي قفت بيزي تأني دلغات إيسون قوم مادا جرين دنيا كان يو ميزان برباچسون هندمني جرين همياو ترتيب هندان ديمون مئة جروتف سببتا ماتي كيتف يروكن